مرحبا بكم في متحف شوكولاتة بليت في إسطنبول، وهو من أحد المتاحف المعروفة على مستوى العالم وليس فقط على مستوى إسطنبول وتركيا. يقع المتحف في منطقة أسينيورت في الجانب الأوروبي من إسطنبول، وهو مفتوح طيلة أيام الأسبوع من الساعة 10 صباحا وحتى الساعة 5 عصرا، وهو قريب على فندق شيراتون في أسينيورت. رسوم الدخول للشخص الواحد 200 ليرة تركية خلال سنة 2023. نحن الآن في ساحة المكان الذي يشمل المتحف والمصنع الذي يقوم بصنع الحلويات والشوكولاتة باسم شركة بليت. تأسس المصنع فيما بعد المتحف سنة 1957 ميلادية. لاحظ جمال المكان الذي يقع فيه المتحف والمصنع في منطقة أسينيورت. والآن سنقوم بالدخول إلى داخل المتحف ونرى جميع المعروضات التي صنعت من الشوكولاتة فقط. مجرد أن تدخل يتم إهدائك قطعة من الشوكولاتة، ثم يمكنك أن تأكل بملعقة تعطى لك من شلال الشوكولاتة النازل. لنشاهد بعض المعروضات الآن. ويحوي المتحف على معروضات تمثل الحضارات البشرية القديمة كالحضارات السومرية والبابلية والآشورية والحضارات الفرعونية والرومانية والفينيقية والإغريقية وغيرها، ثم الحضارات الإسلامية والدولة العثمانية التي أتت فيما بعد. ومن المستحيل عرض جميع ما يحوي هذا المتحف من معروضات بأحجام كبيرة يمكن للزائر أن يطلع عليها عند زيارته له.
نلاحظ أن المتحف ملائم لكافة الأعمار وللعوائل وللصغار وللكبار.
وكانت فرصة أن نلتقي بصاحب والمشرف على المتحف والمصنع السيد صلاح الدين آين.